كيف سميتك انت؟ سعيد. فين كتقرا؟ توريس. توريس. شحال من ساعة كتمشي من حتى لتوريس باش تمشي تقرا؟ 7. 7 كتمشي على رجلين؟ ايه. وفوقاش كتخرج؟ مع 12. كتجي على رجلين عاود؟ ايه. ودابا شنو بغيتو نتوما ديروا لكم هنايا؟ مدرسة. مدرسة؟ بغيتو مدرسة، إلا داروا لكم مدرسة غادي تقراو مزيان؟ ايه. شمن سنة عندك دابا انت؟ ثالثة. ثالثة. وانتيا؟ تاني. كيف سميتك انت؟ محسن. كتمشي على رجلين حتى لطوريس؟ ايه. شحال بكيلومتر؟ 4. 4 ولا 6؟ ايه. 6 كيلومتر. شمن سنة كتقرا انت؟ ثالث مع هذا. ها؟ ثالث مع هذا. مع هذا كتقراو مجموعين؟ ايه. كتمشيو على رجلين حتى لطوريس؟ ايه. واخا في الشتاء ما كاينش النقل المدرسي كيديكم؟ لا. والو. السلام عليكم. جيتي على رجلين من طوريس؟ ايه. ما كاينش النقل المدرسي كيديكم منا؟ لا والو. والو. حتى نتوما خوت. كل نهار كتمشيو على رجلين وكترجعوا على رجلين. من بعد مرة كنركبو التاكسي. شحال كتركبكم؟ شكون اللي كيركبكم في التاكسي؟ حتى واحد. ها كديروا auto-stop. ها؟ كديروا auto-stop. ايه عندنا الكوريس عندنا 5 ولا 4 كيلومتر. 6 كيلومتر من هنا لكوريس. 6. وانتيا شمن سنة عندك انتي؟ 5. 5. كنقراو حنا ابتدى بينا في 5. في 5. حتى هذاك خوك؟ لا انا خايا كنقرا. كتمشي على رجلين وكتجي على رجلين. ايه عاد خطر فايده كنمشيو على رجلين ونجيو على رجلين وبعد كنسولو التاكسي اللي يبكي. واش دابا جيتي دابا جيتو على رجلكم؟ ايه ايه. حنا على رجلين. ما ركبكم حتى واحد؟ لا والو. كنجيو دايما على رجلين. دايما. دابا لو كان داروا لكم هنايا مدرسة كونوا ملاح؟ ايه. نوضوا مع الفجر اذا كان 4. زيد. 54. 3. شي مرة كنقوموا مع 3. كتمشي على رجلين. كنمشيو على رجلين. وفوقاش كتدخلوا؟ مع 8. كندخلوا مع 7 وحنا كنوصلوا مع 9. كندوروا على كنوصلوا مع 9. كنجبروا نتلاقاو. شنو كيقول لك المعلم؟ كيقول لنا علاش كتعطلوا. وشنو كتقولوا لهم نتوما؟ كنقولوا لهم كنجيو على رجلنا ما كنسيبوش. ما بقاوش كيقولنا ما بقاوش كتعطلوا. ما غادي نحط الطوريس ما كنوصلوش في الوقت. والعقول عندنا بزاف ومعنا العوام الصغارين. شحال عندك خوت؟ انا عندي واحد خال، كاين واحد خو ثاني لا، انا عندي اختي. انا بنتي عندي اختي. صغيرة. ايه صغاري. جبتو وقتها دابا كيحط ما جاش. ما مشاتش اليوم. ما مشاتش اليوم والبارح. المعلم شنو كيقول لكم فوقاش كتعطلوا؟ علاش كتعطلوا؟ شوفوا الوقت. شنو كتقولوا لهم؟ كنقولوا لهم حنا ما كنسيبو واخا كنسيبو معاهم نمشيو وكنجيو على رجلينا. ثاني وهذاك معنا هو صغير كنزورهم مع حافظ كيقول لك عطيه كنبقاو نجلسو معاه كنستناو في وقت كنقولوا له يلاه زيد طريقهم ملي كنقومو كنزيدو كنجبروهم هما كيقراو. ملي كنوصلو تما كتضربنا المعلمة كنقولنا علاش كتعطلوا. كتضربكم؟ ايه. علاش كتضربكم؟ كنقولوا علاش كتعطلوا. كتقولوا لهم المشكل ديالكم راه بعاد. قلنا لا هما فاهمينها بلا حنا بعاد. كضربكم مازال كيضربوكم؟ ايه لا والو دابا لا والو. واش كيضربونا؟ كانوا ماشي واحد المعلمة كانت كتضربنا وليني دابا كانوا ماشي يعملوا لنا احتمال الزمن اخر غيمشيو من 8 ل 12 ومن 12 ل 2 ومن 2 ل 4. دابا هاد العام داروها؟ ولا لا صاي لا على الصباح دايما. كنمشيو مع الصباح دايما. دايما الصباح. ايه. ولا 4 خاوي؟ لا الحد هو اللي خاوي، الحد بوحدو اللي خاوي. ما عندكمش لا شي نهار اخر؟ لا والو لا غير الحد صافي. الحد صافي الحد السبت. لا ملي كان ديك 12 جوج ها كان ديك الساعة 6 ولكن دار. كيف. كيفاش كيقول، فوقاش كتعطلي شنو كيقول لك المعلم؟ يقولوا لنا خصكم تمشيو بكري ولا غنديكم التحميل. التحميله. ايه. دابا انت 5 سنين كتمشي هكا على رجليك؟ ايه. والو، ما كانش عندكم هنايا نقل مدرسي والو؟ إيه، والو.